عليم. لا جناح عليكم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن تفرضوا لهن فريضا ومتعوهن على الموسع قدر على المقدر قدر على المقدر قدره على المحسنين والذين يضافون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسنا في أنفسنا الله عزيز حكيم وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون ألم رَأَيْلَ الَّذِينَ خَرَجُوا مِن دِيَارِهِمْ وَهُمُ لُفُنَ حَذَرَ الْمَوْتُ وَقَالَ لَهُمْ اللَّهُ مُطْسُمًا مَحِيَّهُمْ إِنَّ اللَّهَ لذو فضل عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ مَنْ ذَا الَّذِي يقرض اللَّهَ